بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. كيف أصبحتم يا عالم الطيور؟ أصبحنا وأصبح الملك لله. دائما نبدأ بالبسملة. اليوم درسنا راح يكون في مادة اللغة العربية. زي ما تعودنا دائما نقرأ مع بعض اليوم التاريخ. اليوم هو الأربعاء. تاريخ اليوم 4 شهر 11 سنة 2020. نتعلم أنا وياكم قراءة اليوم والتاريخ لحتى نصير نحفظ الأيام ونعرف كيف التواريخ تنقرأ. نفتح كتابنا يا عالم الطيور اللغة العربية، الكتاب غير الملون. كتاب اللغة العربية الكتاب غير الملون. أول في عندنا صفحة مراجعة. هاي الصفحة شايفينها صفحة 22 رقمها. خلي ماما تساعدنا تفتح لنا هاي الصفحة مراجعة للأحرف. نقرأ السؤال: أصل بين الصورة والحرف المناسب لها. إذا بجيب قلمي، عندي هون صور شايفينها وعندنا أحرف، بدنا نوصل الحرف مع الصورة المناسبة إلها. أول إيش هاي يا عالم الطيور؟ لحم. ببدأ بأي حرف؟ إيش كنا نحكي؟ لحم ولا لحم ولا لحم؟ أحسنتم، لحم. إذا بوصل لحم مع حرف وصلوا معي. شفتوا؟ ننزل للصورة اللي بعديها. صورة إيش هاي يا عالم الطيور؟ صورة ريش. كنا نحكي ريش ولا ريش ولا ريش؟ ريش. أين هو حرف هيو بشبه الموزة. إذا بوصل نقطة الريش مع حرف نروح للصورة اللي بعدها. إيش؟ صورة إيش؟ مفك. كنا نحكي مفك ولا مفك؟ مفك. إذا بوصل مفك مع شفتوا؟ ننتقل للجهة الثانية. هون عندنا صورة إيش هاي؟ مشت. ببدأ بحرف ولا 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 مشت. أحسنتم. إذا بوصل مشت مع حرف هاي صورة إيش؟ دب. بوصل الدب مع ببدأ بحرف إيش؟ الدب ولا دب؟ أين هو حرف هذا حرف بوصل دب مع مع حرف طيب هاي الصورة إيش؟ اللي عملنا عليها نشاط حلو. سور. ببدأ بحرف أحسنتم حرف إذا بوصل سور مع اللي عنده أسنان. سور. هيك بنكون حلينا صفحة 22. ننتقل للصفحة اللي بعديها له حرف أخذنا حرف أول تمرين تعودنا عليه نقرأ السؤال أنا وياكم. ألون. هذا التمرين إيش بده؟ ألون. عنب عش. عنب عش. انتوا بتقدروا تختاروا أي لون انتوا حابينه وتلونوا فيه العنب. أنا لونت مثلا هون باللون البنفسجي والورقة أخضر، بتلونوا العش بلون أصفر أو بني والبيض خليه في اللون الأبيض. بعد هيك يا ماما ننتقل للتمرين اللي تحت. اكتب. دائما انتوا بتنسوا هذا التمرين. شايفينه وين؟ هذا التمرين اغلبكم بينسى انه في عندنا تمرين هون لازم نحله. شفتوه؟ هذا التمرين يعني بدي اخطط على الحرف اللي ممسوح. في عندنا حرف ممسوح بدي اخطط عليه. هذا الحرف هو حرف عنب. هاي أول الكلمة. تعلمنا إن نكتبها كيف؟ نخطط عليها عين صغيرة ماشية للسطر زي سمول. تذكرتوا هذا الشكل؟ هي فاتحة عينها هيك. عش
عش كمان بيحتوي على حرف الإع أول الكلمة، خطط عليه. هيك علمنا على هذا الحرف، ما ننسى هذا التمرين. ننتقل للتمرين اللي بعده، نحل أنا وياكم، نقرأ السؤال مع بعض. ولون الأشكال التي تحتوي على حرف الإع. نشوف الأشكال هاي، حلينا زي هذا التمرين المرة الماضية، ونشوف هاي الأشكال اللي بتحتوي حرف الإع بدنا نلونها. نختار لوننا ونبلش اللون. هذا الشكل ايش يا عالم الطيور؟ مثلث. هل المثلث يحتوي على حرف الإع أول الكلمة أو آخر الكلمة؟ عنده هذا الشكل؟ نعم، إذا بدي أخبي جوا المثلث حرف الإع. ألونه وأخبي حرف الإع جواته. خبيته. أخذناه وخبيناه. هذا الشكل ايش؟ دائرة. هل الدائرة تحتوي على حرف الإع؟ لا تحتوي. حرف الإم. حرف الإم ما بدنا إياه. هل المربع يحتوي حرف الإع؟ لا، إذا هذا الشكل مربع. عنده حرف الإع؟ لا. هل النجمة تحتوي حرف الإع؟ لا، لا تحتوي حرف الإع. هل هذا الشكل يحتوي على حرف الإع؟ لا يا مس إيمان، يحتوي حرف الإم أول الكلمة، إذا ما بدنا إياه. هل شكل الوردة يحتوي حرف الإع؟ عنده هذا الشكل؟ نعم، عنده عين صغيرة، عين كبيرة، إذا إع آخر الكلمة، إذا بدي أخبيها داخل الدائرة. ألون الدائرة وأخبي حرف الإع. هل هذا شكل المثلث يحتوي على حرف الإع؟ نعم، عنده إع أول الكلمة، إذا ألون المثلث وبدي أخبي الإع أول الكلمة. خبيناها. ما اسم هذا الشكل؟ دائرة. هل الدائرة تحتوي حرف الإع؟ نعم، تحتوي حرف الإع آخر الكلمة، إذا بدي ألون الدائرة وأخبي آخر الكلمة بداخلها. إذا هيك أخبينا الأشكال اللي بتحتوي على حرف الإع. في عنا هون كمان تمرين. التمرين بدنا نقرأ السؤال، أصل الصورة بالكلمة المناسبة ثم ألون حرف الإع. أنا بدي أقرأ لكم كلمة لأنكم لسه ما تعلمتوا تقرأوا كلمات، وأنتوا بتحكوا لي وين الصورة، نوصلها ونلون حرف الإع. عسل. عسل. أين العسل يا عالم الطيور؟ أين هو العسل؟ هذا عسل أم هان؟ إذا هون، هاي العسل. نوصل عسل ونلون إيش هذا الحرف؟ إع أول الكلمة، ونلون إع أول الكلمة. إع عسل. علم. علم. أين هو العلم؟ نعم، هاي العلم. وصل العلم ونلون إع أول الكلمة. إع عسل. إع علم. إع عسل. إع علم. ننتقل للصفحة اللي بعديها. صرنا نعرف هذا التمرين ايش مطلوب منا يا عالم الطيور؟ مطلوب اكتب. إذا بدي أجيب قلمي وأبدأ أكتب بحرف إع أول الكلمة، إع آخر الكلمة. دائما قبل ما نكتب نبدأ نخطط على حرف الإع. يلا نعمل زي السي سمول، عين صغيرة للسطر ومادة إيدها على السطر بدها تصاحب باقي الحروف. يلا عين صغيرة للسطر ومادة إيدها على السطر. إذا هذا إيش؟ إع أول الكلمة. هذا الشكل حرف الإع أول الكلمة. بعدين إيش بدي أعمل يا عالم الطيور؟ بدنا نكتب. كيف نكتب؟ أحط إيدي على نقطة البداية، أعمل عين صغيرة بشبه حرف السي وإيد على السطر. إذا عين صغيرة، إيد على السطر، حرف إع أول الكلمة. حرف الإع أول
الكلمة. هيك بنكون كتبنا حرف الإع أول الكلمة. طيب عندنا هذا إيش؟ إع آخر الكلمة. حكيت لكم بيشبه حرف السي سمول ماسك بإيدها السي كابيتال. سي سمول عين صغيرة ماسك بإيدها سي كابيتال عين كبيرة. عين صغيرة عين كبيرة، ونلاحظ إنه نازل تحت السطر، مش زي إع أول الكلمة على السطر. إذا نعمل عين صغيرة أو سي سمول مش واصلة للسطر، شفتوا لوين؟ بعدين عين كبيرة تحت السطر، عين صغيرة فوق السطر وعين كبيرة تحت السطر، أو ما يشبه حرف السي سمول ماسك بإيده حرف السي الكابيتال. إذا عين صغيرة وعين كبيرة، عين صغيرة وعين كبيرة. إذا هذا هو حرف الإع. هيك بنكون كتبنا حرف الإع. في عندنا كمان تمرين هون، ارسم دائرة حول حرف الإع في الكلمات. بدنا ندور على حرف الإع اللي شكله زي هيك. علب، علب، أين حرف الإع اللي بيشبه هيك؟ نعم، هاي حرف الإع. إذا بدنا نرسم حوله دائرة، نرسم حوله دائرة. هيك حطينا دائرة حول. شارع، إذا هون إع أول الكلمة، هون إيش في عنا؟ إع آخر الكلمة، ممتاز. أضع دائرة حول حرف الإع آخر الكلمة. إذا علب، شارع، إع أول الكلمة، إع آخر الكلمة. إذا هيك بنكون حلينا تمارين كتاب اللغة العربية الغير ملون عن حرف الإع وراجعنا الحروف. بدي إياكم تتدربوا على كتابة الحروف وقراءتها، قراءة كلمات على الحروف، وبتحلوا واجباتكم وبتبعتوا لي إياها. مع السلامة.